نعرف راهو شي مخك بابوشة، ماشي في بالك انا خفت منه السيد. يظهر لك يا ودي كان عيني راني عطيته نتاعو، خفت وليني قلق ومشاكل وكل شيء، يا 10 منه ما يلعبونيش. انا في الحومه راني معروف بابوشة ça va، من قبل ما تجي انت تسكن هنا وتاخذ الحانوت براكاوني زوز bandits في الحومه خلايق، واحد جاني من قدام والاخر من التالي، حلبت لهم الزوز. الاولاني خليته مقرب ونمشي له ما يجري، ودرت الثاني السلام. تفضل تفضل سيدي، مرحبا. انا اللي جيتكم الجمعة اللي فاتت على الدار اللي في حي الزهور. فهمتك مالا. وانا اللي خدم مخه معايا يتعب برشا. وعندك الحق زاد. هي مالا كيف فهمتني؟ اطلع اطلع بك العربون. ها؟ العربون؟ سيدي تبارك الله عليك تفهم وتعرف اللي العربون ما يرجعش، فهمت؟ شنيا اللي ما يرجعش؟ العربون العربون ما يرجعش. انا المرأة رجعتها، قال له ما يرجعش. اي صحيح صحيح، المرأة تنجم ترجع، اما العربون لا. مالي خارج من هنا لما تمد العربون. بابوشة اجري يا بابوشة. انا بابوشة، قال له بابوشة هات العربون. عايش خويا برد دمك. يطلع بالعربون. وراه وراه هم سراج هم سراج. صاحبك الشيء برا، روح انت برا برا، شد حانوتك برا. حانوت اول فصل هذيك مجازه مش حانوت. ثاني فصل اسمع، انت راك تتحدث مع بابوشه ولد حبسيه ومن دراك بالذي لا اله الا هو لو كانت نص الراجل الا ما الا ما شنو؟ الا ما شنو؟ الا ما نتحدثوا بالمعروف، نتفاهموا بالمعروف. برا برا. كابور انت شنو اش تعمل؟ ويتهدى علينا يحب يصوتنا. بلا فتوح. شنو يا خويا؟ جاي تعملي في الشغب في حومتي؟ يو كعبوره بتاعكم ما حبش يرجع لي العربون. مانيش كعبوره. Normal خويا، بلا يا اخي ما تعرفيش هذايا العربون ما يرجعش. هاي ريح ريح ريح، concentré تفهم مليح. تيش باش نريح براس امك، تعبوني في مخي. يا زينة عادة بلها، تعرف شنو وراس الحنينه ما تروح كان positif بالضبط بالضبط من هنا. بوش جيب لنا وحيد اكسبريس براس امك لاخونا بلها. واش يصوتنا وزيد نجيبوا ليه قهوة؟ دابوزا ببرده. خويا حسونه، خويا انا هذا ما تغشش. هيا بلها. فتوح سلم لي على داليه ونست بالرجال. يبلغ عايشوا بلا. هاي نستو. فتوح فتوح ايش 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 حاسس بيك؟ قول فتوح اش قولك تولي تخدم معايا؟ يا والنقرة الصندي. فين لهنا؟ من وين فتوح؟ اي surtout دخل عليا السيف. سيف؟ ايش باش نخدم معاك خويا حسونه parasol؟ لا لا اوصلني فتوح، انا في الصيف تكسر عليا الخدمة ويلزمني حد باش يعاوني. يا ودي دوب ما كلمني عليك بابوشه قلت له oui من غير ما نخمم، مش هكا بابوشه؟ اي لا لا بلحق بلحق، الله يرحم والدي. هاي هاي خذ من عند خوك. هاي خلي عندك فلوسك يا ودي، ما ناخوش وراسنا حنينا انا ناخوه. ها بنتي حطي في جيبك، احسبيها حق تصحاحك كلمة اللاعبيه بتاع الكورة، هزي. ايش بيك يا بوشه؟ ما انت تعرفني يا مان، حاجة ما عرفتش عليها ما ناخوهاش. الحنينه ما ترضاش علينا خويا حسونه. هيا نستو. قول لي عاد فتوح باش تخدم معايا ولا ايه؟ هي ما اليوم عادي ما نعمل، غدوه نصبح. اليوم خاطر هابطة للبركة، فهمت؟ عندي صاحبتي باش تعرس، باش نهبطوا نشريو شوية قضيات، مش هيك نسترويت ومش دونوي فازيات هكايا، فهمت؟ وغدوه ندوروا المكان. ايه؟ مشيت معاك. هيا الناس. واش نهي رايك؟ قداده ولا ماشي قداده؟ قداده. تعرف بوشا والله غلطت فيها مسكينه الطفلة، ماني راح تقعد في القهوة ديما، زورتي ما كنتش ميعه، فهمت؟ هاني نقول لك طفله لويزه راك تربحها خير، هاني منها تخدم على رويحتها ومنها تحز. شنو؟ تهز؟